هنا صورت لكم المقارنة بين بالات باب الشرجي وبالات سوق مريدي. انا عبد الله الشحمان، لا تنسى اللايك والمتابعه، ونستمر بهيج محتوى ناجح ونصور لكم البالات القويه. انا راح ابديكم بالات الاحذية الموجوده، سعرها 5000 دينار وكل القياسات مثل تشوفون قدامكم، والالوان همين، سعر الواحد بس ب 4000 دينار، وهون اكو قياسات خاصة همين. هنا الكوبوي والنايلون العادي سعرهم ب 3000 دينار. لكم هذا البنطلون القماش اللون الزيتوني وهاي الكابوي سعرها على 5000 دينار، على 1000 ونص. هاي بالات هنا مال الاطفال، الولاد والبنات همين. شوفوا حتى فساتين موجودة وبناطير وتنانير، كل شيء موجود هنا. طيب هنا قدامكم مال بالات مال شيان، وكل شيء حسب السعر مالته، يبدا من 3000 دينار. هياته قدامكم سعره ب 10000 دينار، وهاي الالوان هياته الثلاثة بباب الشرجي بساحة الطيران. المدرسية مال موسم سعر الوحدة بس ب 7000 دينار، بعد الضخامة مالته والنظافه. هنا النسائية والرجاليه سعرها على 3000 دينار، وكل الاحجام موجودة همين، بعد النظافة مالتها. سعر الواحد ب 3000 دينار، تاخذ اثنين بخمسة. انا مال slipper سعرها على 3000 دينار. باعوا نعال طبي وكلش رخيص همين. هنا أنا مال باله القويه، باعوا شلون الخامة مالتها، هاي كلش حلوة عجبتني، سعرها ب 3000 دينار بس. لون الكابوي كلش لقطه، باعوا بالك مثل البيجامه، سعره بس ب 3000 دينار.